مرحبا. هلا. كيفك؟ هلا. شو اسمك انت؟ جو. شو اسمك؟ جو. مرحبا. اهلا. كيفك؟ تمام. قرب قرب شوي لعندي وخلينا على الكاميرا. شو اسمك انت؟ انا اسمي محمد. بدي اسالك سؤال، جاهز؟ جاهز. بدي اسالك شو السيارة بالانجليزي؟ Car. برافو. طب شو بتعرف بالانجليزي كلمات انت؟ اي كلمة؟ I love you. Do you love me? Do you need me? I love you. I love، شو يعني I love you بتعرف؟ قلب. بدي اسالك سؤال، جاهزة؟ بدي اسالك عن اللون الاحمر، شو اللون الاحمر بالانجليزي؟ Red. برافو. الاصفر؟ 2000 years later. Yellow yellow. Yellow. برافو. مرحبا. اهلا. كيفك؟ تمام الحمد لله. شو اسمك؟ تقى. كل عام وانت بخير يا تقى. وانت بخير. شو بيشتغل البابا؟ عسكري. بتساعده انت شيء بشغله ولا خلاص ما تعرفه لحاله يشتغل؟ بيشتغل هو حاله. بس هو يشتغل، هو يشتغل ويعطيكم مصاري بس وانه ما بتشتغلوا ابدا. يا سافل. مو؟ ايام انا بروح. من شو بتتكون الملوخية؟ ما بعرف طبخ. طب حسألك سؤال ثاني احلى، فرجع باب الحارة كنتي مو هيك؟ باب الحارة بتعرفيها؟ ما بتعرف باب الحارة؟ يا باطل. طيب غنية، طيب الشامي بتعرفيه للشامي؟ شو عنده اغاني الشامي؟ صبرا صبرا صبرا. بتعرفي تغني لنا اياها؟ صبرا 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 يا روحي ودي على صبرا. بدي اسالك سؤال وبدي ربحك جائزة، جاهزة؟ جاهزة. بدي اسالك اول شيء عن الالوان بالانجليزي، بتعرفيهم؟ ايه. طيب شو اللون البرتقالي بالانجليزي؟ مرحبا. أحمر. كيفك؟ شكورا. برتقالي orange. برافو، مثل اللي لابستيه انت يعني. طيب شو اللون الاصفر؟ صبرا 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 يا روحي ودي على صبرا. برافو، برافو، برافو. برافو يا جو. لا انت كيفك؟ ما انا اخباري بخير الحمد لله، انت كيفك؟ لك شو بك ليش خجلان؟ الحمد لله. شو اسمك انت؟ محمد. محمد؟ عاش الاسامي يا محمد. طيب هلا بدي منك نكتة، حافظ شي نكتة؟ يلا ضحكني. في اثنين محششين كانوا قاعدين على الشجرة، قام واحد منهم وقع، قال له الثاني ليش انت تحت؟ قال له يمكن استويت. رجع عد لي اياها. عيد عيد عد لي اياها يلا. شو بدك حاج ترقص شوفي؟ طب بدي اسالك سؤال هلا، بتاكلي شاكريه شي بالبيت؟ تسوي لنا اياها الماما بالبيت شاكريه؟ طيب من شو تتكون الشاكريه؟ بتعرفي شي؟ أنا صراحة ما بفوت على المطبخ كلياته، بس إذا كنت جوعانة. في اثنين محششين، واحد منهم وقع. تمام. قام الثاني اللي على الشجرة. ايه. ايه. قام قال له شو انت عم تسوي تحت؟ قام قال له يمكن استويت. طيب هلا بدي اياك تضحكيني، احكي لي نكتة. في أنسة الرياضيات عملت حادث بالمشفى، قال لها الدكتور عندك كسور، قالت له وحد وقامات. خلص تمام. اعطيني. صبرا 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 يا روح وربي. قل لهم شو اسمه هذا العيد، بتعرف شو اسمه؟ عيد الاضحى، قول الاضحى. اضحى. احكي لي نكتة، بتعرف حافظ شي نكتة تضحكني؟ ما حافظ شو نكتة. يلا كفي كفي كفي. صبرا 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 يا روح وربي على صبرا، كلي حزن على خاصرة يا قلبي سبات. ابوك شو بيشتغل بابا؟ خلص ما بيشتغل شيء. كل عام وانت بخير. اهلين جواد وسهلا. كل عام وانت بخير. وانت بخير. اهلين وسهلا. كل عام وانت بخير. كل عام وانت بخير. اهلين وسهلا. وهي اليوم عملنا مقابله مع الاطفال وشفنا براءتهم، الحمد لله كبداية كانت كثير ممتازة وانا انبسطت كثير، والحمد لله كان في مواهب حلوة كثير، بس اللي فاجأني انه باب الحارة ما حدا عرفه، بكل الاطفال هذا الجيل باب الحارة ما حدا بيعرفه. وين ثقافتنا نحن؟ يا باطل. على كل حال الحمد لله، وشكرا كثير لكم لمتابعتكم، كل عام وانتم بألف خير، سلام.